المدح مثل العود الأزرق ما يمد ولا يساق، إلا على قرم علومه بالفعول موكده. لصد ابو جنب صخيف وصد ابو كف الرقاق، علي الثمالي ما يجنب لين يبلغ مقصده. على الطريق اللي نهايته بداية انطلاق، ابدا الخيال يعيش جوه والقديم يجدده. اللون ياخذ راحتي وارتاح من ضيق الخلاق، محتاج لي سجات عيد الراحة المستبعده. ياخذني التفكير لابعد مرحلة وابعد نطاق، واعيش في غربه عن الواقع ورحله مجهده. منها يمر البال في ضيقه وهم ما يطاق، واميل للعزله واشوف ان الظروف معقدة. اصعب من شعور الفراق الا شعور الاشتياق، هم يطاول راعي الفرقة ونار موقده. من يكثر التفكير في الدنيا ولحظات الفراق، يمكن يبين الحزن في عينه ويجفى مرقده. كافحت في الدنيا بعز وذقت شي ما يذاق، ما مرت ظروف الليالي باردة ومبرده. بيني وبين العز واسلوم العرب عقد اتفاق، رصيدي اللي ما ملكته في بنوك الأرصده.